شاب قاصر عنده 13 سنه غيتصرف من اخطر المجرمين، مبلي بالهروب من السجن وبالمطارده والسطو بالسلاح. هذه قصه حقيقيه وبطلها مغربي، مواطن بلجيكي من اصول مغربيه غيحير الامن في بلجيكا وغتلاحقوا الانتربول، لكن غادي يسالي به المطاف في السجن مشدد الحراسه في المغرب بعد ما هرب من السجن مشدد الحراسه بمدينه وجده بواحد الطريقه اللي مثيره وبزاف. اشرف السكاكي غادي يرونها في بلجيكا، غيدير داكشي اللي كتشوفوا غير في الافلام، داكشي ديال البراكاج، داكشي ديال السطو، داكشي ديال الهروب من الحباسات، غيدير شي حوايج اللي كتشوفهم غير في التلفازه. شكون هو هذا اشرف السكاكي اللي غيرون بوليس ديال بلجيكا وغيهرب من بزاف ديال الحباسات وغيرون البوليس حتى ديال المغرب؟ اشرف مغربي الاصل، جنسيه بلجيكيه، الوالدين ديالو من الحسيمه. اشرف غادي تولد في مدينه مالينسا ببلجيكا سنه 1983، لكن غير دخل المدرسه كانوا فيه شي حوايج اللي ما كاينينش في كاع الدراري. ما خلى كتوبه ديال صحابو شفرهم، ما خلى خزانات ديال المدارس خواهم، يعني عنده ديك البليه ديال السرقه. هو باقي صغير يلا كيدخل المدرسه، تصور معايا يلا كيدخل المدرسه ومبلي بالسرقه. اشرف وصل للمدرسه، بقى في المدرسه حتى وصل 13 سنه، لكن غيجريو عليه بسبب السلوك ديالو. صافي خرج من المدرسه، بقات عنده طريق وحده، رفقاء السوق وعشران ديالو ديال الدرب ترافق هو وياهم، وقرروا انهم غيبداو البراكي والبراكاج. اول حاجه قرروا غادي يديروها هي غيبراكيو واحد السوبر مارشي، وغير دخلوا لهداك السوبر مارشي هازين واحد المضايات، لكن واحد خونا اللي كان تماك في السوبر مارشي ما كانش حتى هو من العاكزين مقاصدين بالمضايات، هو الزهراوه الزرواطه. وشكون غادي تشد في هذيك اللحظه؟ غيتشد غير اشرف. اشرف شهم بواه، اشرف شهم والديه، حتى واحد ما بقى قادر يتبعو للحبس، وغادي تشد هذيك الشده وغادا تكون هي النقطه ديال التحول ديال اشرف من الاسوأ الى الكارثي، وغيحترف في عالم الاجرام. اشرف واخا ما اعترفش بانه هو اللي دار هذاك السطو وكان مع داك خوتنا اللي داروا داك السطو، تبتوا عليه داك الشيء بالكاميرات وغيتشد 4 سنين وغيدوزها كامله في الاصلاحيه. اشرف ملي تشد في الاصلاحيه ما كان كيدير لا شغب لا والو، بغى يثبتهم باش يبدا يدير اللي بغى من هنا للقدام. وواحد النهار الحراس ديال السجن جاو كيديروا لابيل، غير حلوا الزلزال اللي كان فيه اشرف، ما كيلقاوش اشرف. اشرف الله اعلم فين مشى. عرفوه هرب، ملي خرجوا كيقلبوا عليه لقاوه وصل للحومه ديالهم، مشاو شدوه عاوتاني رجعوه للحبس، عاوتاني كيزايروا معاه ديال بصح باش ما يبقاش يعاود يهرب. اشرف كمل المده ديالو ديال السجن داخل الاصلاحيه وخرج، عاوتاني غتعاود عاده حالمه الى عادتها القديمه، ترافق مع صحابه دوك العشران ديالو النيت، ولكن غيدير شي حاجه اللي كثار دابا، ولا هو وصحابه كيبراكيو البنكات، وما كيمشيوش لدوك البنكات الكبار، كيمشيو غير دوك البنكات الصغار اللي فيهم الحراسه الامنيه غير مشدده، فيهم الامن قلال. رونوا بلجيكا، ما خلاو حتى بنكه اللي ما مشاوش داروا فيها السطو، والمده اللي بين عمليه وعمليه ديال البراكاج مده قليله، ريحتهم عطات، يعني كلشي ولا عارف، بحال كلشي ولا عارفهم انهم هما اللي كيديروا داك الشيء. ومن بعد التحريات ومن بعد التحقيقات تشد اشرف السكاكي هو وصحابه، ولكن دابا ما غاديهمش الاصلاحيه، داوهم للحبس، حيت اشرف السكاكي كان وصل السن القانوني ديالو باش يدخل للسجن، وحكموا عليه ب8 سنين، 8 سنين اللي غادي يدوز في الكاشو. باه حقد عليه ديال بصح، وقرر انه ما يبقاش يتبعو، ما يبقاش يعقل عليه. واشرف هنا خاصو الفلوس، قرر انه واش غيولي يدير، غيولي يبيع الغبره داخل السجن. وبلجيكا ما كيتحاملوش مع هذا الشيء ديال الغبره وتبيعها داخل السجن وداك الشيء، حصلوا عنده واحد الكميه داخل الغرفه ديالو ديال السجن، وحكموا عليه بالمؤبد من 8 سنين ولا عنده مؤبد. ما حملش راسو وما عجبوش هاد ولات عنده مؤبد، وقرر انه يهرب من وسط الحبس، ودبر على واحد البورطابل، وكاينين معاه تماك شي 10 من عصابه ديال ماكرو هما اللي غيعاونوه باش غادي يهرب من السجن. جابوا ليه واحد اللعيبه اللي كيقطعوا بها الحديد بحال الليمون كما كنقولوا حنايا، واستطاع فعلا انه يهرب من السجن وغبر واحد المده. لكن العطايه كيف ما عارفين ما غيخطاو
حتى شي بلاد، وكان خاصو يتلاقى مع دوك اللي عاونوه وهربوه. وبسبب الكاميرات ناضت قرطاس وعرفوهم فين كاينين، وناضت الروينه وسطاطوا عاوتاني قرقبوا على اشرف وردوه عاوتاني للحبس. وهنا تعرف اشرف بانه مضروب ومدمن على شي حاجه سميتها الهروب من السجن وما كييأش. الدوله البلجيكيه ولات حاضيه معاه، ولاو كيرحلوه من حبس لحبس. واحد المره هما يديو له واحد الحبس فيه واحد الساحه كبيره، وهي طيح عليه واحد الفكره جهنميه اللي كان تفرج فيها في الفيلم ديال بريزون برايك، سلسله راه كلشي عارفه، سلسله مشهوره. وتلاقى تماك مع جوج ديال المغاربه تا هما اللي كانوا مشدودين في هذاك السجن. واحد من هادو اللي تلاقى معاهم في الحبس عنده واحد الخليله ديالو اللي كاينه برا الحبس، غيتفق معاها. قال لي غادا تكري واحد الهليكوبتر. هاد الهليكوبتر غتقول لي باغا ندير بها واحد الجوله، فاش تمشي تركبي غدي معاك واحد السيد اللي سميتو الحسين حدوشي، وغتركبي انت وياه في هذاك الهليكوبتر. ركبوا بداو كيستمتعوا بالجماليه ديال بلجيكا من الفوق. واحد اللقطه هو داك الحوسي اللي ركب مع الخليله ديال هذاك خونا اللي مع اشرف في السجن، جبد الفردي وقال لي غادي تدور الحبس الفلان فلاني وغادي تنزل في الساحه ديالو. الشيفور ديال الهليكوبتر ما بقى عنده حتى حاليه، غينزل في الساحه غادي يموت. وصل للساحه ديال السجن، هبط اشرف وصحابه بجوج كانوا على القرص، غير هبط ركبوا معاه وهربوا بالهليكوبتر من وسط السجن. شوف سبحان الله الذكاء وداك الشيء ديال الافلام اللي ولا كيطبق على ارض الواقع. من حطهم شفروا واحد الطوموبيله وعلقوا بحالاتهم. بلجيكا ترونات، غيقرروا انهم يمشيو للمغرب حيت بلجيكا كثر عليهم فيها الغيط، وصوبوا ورق مزورين ودازوا من تما كالصباليون باش يجيو للمغرب. الانتربول داروا مذكره ديال البحث الدولي، يعني المغرب في راسو الخبار اشنو دايرين هاد المغاربه تماك في بلجيكا. حطوا الحراسه حدا الديور ديالهم، وغير وصلوا هذوك الجوج فعلا مشاو للديور ديالهم، غير دخلوا الكاميرا شافوهم وصلوا تليفونات، دخلوا شدوهم. اشرف السكاكي كان ديك الساعه بشا ما تشدش معاهم في نفس اللحظه، هرب. ولكن في البراجات كل شيء كدور التليفونات، راه فلانديس الطوموبيله لونساو لبعضياتهم، عرف راسو انه تابعينه ولكن كيهرب. بقاو مني منك تابعينه، مني منك تابعينه. فاتو غير واحد الكسيده اللي دارها وتشد في مدينه وجده، وغادي يعاود عاوتاني يهرب من هاد السجن اللي في مدينه وجده. غيتفق مع الصديقه ديالو بصيفتها وحده من العائله ديالو، قال لي غتجيبي لي فانيد كيرقق باش الجسم ديالي ولي رقيق بزاف. علاش نضركم بغا هاد الفانيد باش يولي رقيق؟ دازت واحد المده، ختنا غادا تجيب معاه واحد الباليزه. عرفت واش غدير في هاد الباليزه؟ اشرف كان رقاق بزاف، غدير وسط الباليزه ملي غتخلي الحراس تيغفلوا وغتخرجوا من وسط السجن. صراحه افكار جهنميه، افكار ديال الافلام طبقت على ارض الواقع. هادشي واو اكسترا اوردينير صراحه. هرب شد الطريق، الحراس عرفوا بانه باقي ما عاقوا به، عرفوا باقي ما بعدش من السجن، لونصاوه تبعوه عاوتاني كيف العاده. هادشي ولا عنده وساري في الدم. تبعوا البوليس، لونصاو من طريق لطريق، من باراج لباراج، حتى شدوه. غتشد معاه حتى الخليله ديالو اللي كانت معاه، الصديقه ديالو ماشي الخليله. ولحد الان باقي مشدود في الحبس ديال سالا. وخرج في واحد اللقاء صحفي وقال فيه ما بغيتش نهرب، غير ما بغيتش نهرب من هذا الحبس حيت قربت المده ديال الحبس ديالي تسالي. وسماو الصحافه البلجيكيه والمغربيه بملك الهروب من السجن او بطل ابطال الهروب من السجن. والصراحه بالنسبه لي انا راه عبقري ديال الهروب من السجن، والتاتشي اللي كيديروا ما طبقش على ارض الواقع. كنا كنشوفوا غير في الافلام، وشفناه مع اشرف السكاكي على ارض الواقع. ولا بطل في العين ديال كل شيء، لكن ما عمرو كان بطل في العين ديال الاب ديالو اللي مات وما مشاش دفنو، والام ديالو اللي كتضرب العذاب باش تجي تشوفو. الضحيه في دخول الابناء الى السجن هم الاباء، الوالدين، الاب او الام اللي كيتمحنوا بزاف وكيبقاو اللي عندهم نقص من ناحيه ديال الاب، من ناحيه ديال الاولاد ديالهم. كيولي في العذاب في التفكير، باغي يشوف ولادو. كيمشي خاصك باش تمشي تشوفهم في الزياره، خاصك بزاف ديال العذاب وخاصك بزاف ديال القوانين اللي طبقها. يعني ما كان الخوف ماشي عيب، الخوف ما عمرو كان عيب. بنادم يمشي بجنب الحيط ويدخل سوق راسو وما يجبرش صداع الوالدين، حيت الوالدين اللي كيبقاو في المحين. عطى الله بنادم فاش يخدم في الحلال. هذه القصه قصه فيها عبره وعبره للجميع.
وكتبين بان الضحيه ديال دخول الابناء ديالهم للسجن ماشي الابناء حيت هما الوالدين. اتقوا الله في ابائكم، في والديكم. هذا هو اللي كاين، وبنادم يبقى مع والديه وديها في والديه. كان معكم عمر الوهابي، السلام عليكم، الى قصه قادمه ان شاء الله.